على الشباب المسلم واجب كبير في نصر الحق وأهله ومكافحة الباطل والدعاة إليه، فمسؤولية كل شاب مكلف أنه يهتم بدينه وأن يعتني به وأن يتفق فيه من طريق الكتاب والسنة بواسطة العلماء المعروفين بالعلم والفضل وحسن العقيدة، حتى يستقيم على دينه على بصيرة ويدعو إليه على بصيرة، وحتى يدع ما حرم الله عليه على بصيرة. فأخونا عبد الصمد البلوني يلقي ضوءا بسيطا على الموضوع مسؤولية الشباب المسلم ليحضر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي البشير والنذير وعلى آله وصحبه ومن سار على صراطه المستقيم المنيب إلى يوم الدين. وبعد، رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم والضيوف الكرام والأساتذة الأجلاء، كما أنكم على علم تام ومعرفة جيدة أن خطبتي معكم اليوم تدور حول الموضوع مسؤولية الشباب المسلم. يا معشر الشباب، اعلموا أن الأوضاع الراهنة التي يمر بها الشعب المسلم في العالم كله ليست هي خافية على أحد، فالمسلمون محصورون من كل جهة وجانب وهم مستضعفون في الأرض، فلذلك يهجم عليهم أعداؤهم حينا بعد حين، فيقتلون أولادهم ويهتكون أعراضهم ويسلبون أموالهم ويهدمون بيوتهم وديارهم، فلا يرحمون الصغار الأبرياء ولا يحترمون المشايخ الأتقياء. فبالجملة ليس في مشارق الأرض ومغاربها وأضيافها ومناطقها التي عليها أيدي الأعداء إلا دماء المسلمين وجثثهم الهامدة الباردة وبيوتهم المنهدمة ومساجدهم الخرابة ومدارسهم الخاوية، حتى تهولت هذه الأشياء كلها للخراب والهلاك. أيها السادة، الأمهات يسألنكم أين غاب عنا أبناؤنا الذين كانوا يفضلون الاستماتة في شارتنا ويضحون بكل شيء في سبيل خدمتنا؟ والأخوات يطلبنكم أين ذهب إخوتنا الذين كانوا يقطعون الأيدي التي كانت تمتد إلى عرضنا وحرمتنا؟ والشيوخ يدعونكم أين ذهب أولادنا الذين كانوا لا يتقهقرون إلى البراء في سبيل مرضاتنا بل يحافظون على حرمتنا؟ والصبيان ينادونكم أين أفضل نجم كبارنا الذين كانوا يعرضون أنفسهم للخطر في سبيل ودنا وحبنا؟ يا أشبال الملة الإسلامية، أين أنتم من هذه النداءات والصرخات؟ ألا تسمعونها؟ ألا تنحاضون لعنة المنكوبين؟ فهل تستطيعون أن تجعلوا أصابعكم في آذانكم كي لا تسمعوا نداءاتهم؟ أو تستطيعون أن تغمضوا عيونكم عن هذه الحقيقة كي لا تنظروا مشاهدهم ومصارعهم؟ كلا، بألف مرة كلا، لا تستطيعون ذلك. فماذا تنتظرون؟ وماذا تنظرون؟ أما حان لكم الوقت أن تهبوا من سباتكم العميق وتستعرضوا العالم البهيم وتحاولوا تغيير حال الشعب المسلم؟ إلى متى تقولون عنه غافلين؟ انهضوا وافتحوا عيونكم وايقظوا مواهبكم وقوموا بواجباتكم وأدوا مسؤولياتكم واخرجوا أنفسكم من هموم دنياكم واعتزوا باتباع أسلافكم. أيها الإخوة الأفاضل، أقول بكل صراحة أن فلاحنا ونجاحنا معقود باتباع الشبان الذين مضوا والإخوان الذين ذهبوا، وأن نجاحنا في اقتفاء آثار أولئك الأبطال الذين خلوا وأنجزوا وعدهم وصدقوا ظنهم.
أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الشبان الذين أدوا مسؤولياتهم. لقد أجاد الشاعر العربي: شباب الجيل للإسلام عودوا، شباب الجيل للإسلام عودوا، فأنتم روحه وبكم يسود. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان الله، ما أجود اللهجة وما أروع الأسلوب، بارك الله في جهدك.